بالنسبه للبداله الاغنيه الجديده ديالي هي من كلماتي ومن الحاني ومن توزيع مشترك بيني وبين مداره والاخراج كان من سهيل شديني ومدير التصوير حمزه الملاحي وستوديو افريكا برودكسيون ديال بلال افريكانو اغنيه ما انا ما كنتش مقرر صراحه ننزلها في هذا الوقت بالضبط ولا شي حاجه شاءت الاقدار اني نخرجها في هذا الوقت وصافي ما عرفتش يمكن البساطه ديال ديال الالحان دياله وديال بحكم التجربه المتواضعه اللي عندي في الميدان ديال التلحين وداك الشيء قدرت نلقى اغنيه لايقه على صوتي وفي نفس الوقت بسيطة والموضوع ديالها معاش اللي كنشوفو بزاف ديال ديال, ديال الناس كيعيشو هذا الموضوع فكنظن هذا هو السبب ديال نجاح الاغنية وصافي انا دوزت قبل ما قبل ندخل لميدال ديال الغناء دوزت تجربة ديال ديال التلحين خلاتني عندي واحد فيزيون ولا واحد النظرة كان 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 واحد النظرة كنتخيل الاغنية كيفاش غتكون في الاخر وكان نعرف شنو اللي لايق ليا شنو اللي ما لايقش كيف ما كنعرف شنو اللي لايق لزارتيست صحابي وشنو اللي ما لايقش ف هادشي اللي خلاني ما ما كنتعاودش وما غاديش نتعاود من القدام كيف ما شفتو من قبل من كاع يا ويلي اه كاع الاغاني اللي درت حتى حاجه ما كتشبه البادياته يا ويلي اه حتى هي كانت اغنيه جديده توتالمون مزج فيها فيزيونيت ما بين اغنيه مغربيه القديمة ديال الثمانينات والتسعينات وديال الرواد ديال جيل الرواد وبكلمات بكلمات اصيله والحان اصيله و و وبين الموسيقى العصريه اللي كاينه دابا ف وتوفقنا الحمد لله الموسيقى ما كتعرفش ما كناش قاعده الكليب هو اللي كينجح ولا ماشي الكليب بالحق دائما كيبقى الكليب واحد لا فالور اجوتي واحد القيمه مضافه للعمل الا كان الكليب فكتكون كتزاد نسبة كتزاد الاحتمال للنجاح النجاح ديال العمل وإلا ما كانش كليب يقدر ينجح العمل سي يقدر ينجح بالحق ماشي ب... ماشي ب... ب... بالطريقه إلا كان كليب سورتو إلا كان كليب لايق على الموضوع ديال الاغنيه وعلى ال... على التيم ديال الاغنيه بالحق اللي سبقات هي الغناء اللي سبقات الحين بالحق بجوجهم بجوجهم عزاز بجوجهم ما, بجوجه ما, ما, ما نتخلاش عليهم يمكن الناس كي كي كيحبوا الاحساس ديالي في التلحين وفي كتابه الكلمات وف وكيبغيو الذوق ديالي فهذه من بين الحوايج اللي خلاوني نغني لان الناس بغاو بغاو الاحساس ديالي ولا حتى هما كي كانوا كيدفعوني كي دائما باش نغني فهادشي اللي خلاني نزيد نثق بانني خصني نخرج نغني